السلام عليكم الاخوان، نتوما كتشوفوا معنا الرئيس هو تيغسل البخو الاحمر هذا الغياس. اللهم بارك. دابا هادو تصيدوا به؟ لا، هذا تيضربها اللولو صافي. لا شربوه تلقاه الدور هذا داكشي ما يضربوش كاع الحوت، خصو غير يلقاه في طريقه. وهادشي اللي تيبان هنا الجو ديالو هذا الجو ديالو. الله واش الجو ديالو؟ فيه الراس ديالو السينته ديالو راه متر فيه. ان شاء الله اللهم بارك تبارك الله، نص متر. دابا بحال هذاك الطويل ملي تبدي تصيد به تتقطعو ضروري، تعمر السناره قطع. هذاك راه يصيد لك شتي هذا التصيد. بالنسبة لهاد البخو بحال الناس اللي ما عارفينش كيفاش يديروا ليه الطريقة اللي بيصيد به يومين 3 ايام، كيفاش يدير ليه؟ الثلاجة ما يخسرش. ما يخسرش، كاين يبدل ليه الماء يومين ديالو على حسب. ما يبدل ليه الماء لا والو، ضروري تبدل ليه الماء. ولا تجي تصيد به ما جابش الله والو راه غتغسلو تما في البحر. سبحان الله. وتردو للثلاجه غد ليه عاوتاني راه برا. ولا بدير ليه الملحة؟ لا ما ديرش ليه. ما خدامش. خداماش الملحة. الثلاجة صافي. الثلاجة لتحت ديك البرودة صافي. البلايصه هي هادي. هاي ورينا الريس، ورينا شي الخايبات ديالو. هادشي عند مباشر. نضربو ضربه واحدة ما تيبغي ضربه واحدة ما تعاودش مع الضربة باش تغفلو. لما غفلتي ما تقبضوش. ها هو اللهم بارك. ها متر تما الاخر. تبارك الله اللهم بارك. ها انت العش ديالو شتي هو جاي طالع كاع. هو خارج بوحدو. لا ما نديرو ليه الملحة لا والو. شتي وحدين يديروا ليه الملحة ما كيفاش تيخرج هذاك البوخو داك القهوي داك كحل. دار حمر. ضربه تبارك الله، ضربه وحده فيها. انت شوف الريوسه ديالو خصك ضروري تقرط ليه راسو، لو ما قرطتي ليه راسو ما غتشدوش. وضربه وحده تبارك الله. واصحابي راه ما ساهاش باش تصيد اصاحبي، راه خصك تضرب تماره. ضربتي ليه تماره تجي هنا تضرب تماره وتحفر وتجبدو. طحتي في الحوت يفرجك، تنسى ديك التماره اللي ضربتي كاع. والله العظيم الا تندير التحية للقصابه تبارك الله اللهم بارك. تيضربوا تماره في البحر. ها هو دابا بوبري جاي من البحر وجاي تيلقط البوخو. ايوا هانتوما الخوت، هاد التقابي ديالو ها هما تتشوفوا معايا. ها هما شتيهم. ها نشوفوا الريس، ها هو ضربه وحده طير ليه الراس ديالو تغفل. اللهم بارك. ما مكتبش الضربة خرجت خاوية. العروق ديالو كان هرب كاع مشى. واش دابا تيحس بالدقه ديال الباله تيدخل لداخل؟ وي لا ما خصك دوز من حداه صافي. الصاروخ 160. بارك الله. دوز من حداه عطي طير ليه عناد. انت باش هاد العشيشه راه كامل عشان. ها هو اللهم بارك تبارك الله. مجبد قداش؟ ها هو جوج. كل حفيره كل ضربه تقدر فيها تقول طيح جوج، طيح في 3، طيح في 4، تقدر ضربه. مارية صغيرة، كنت مارية كبيرة كاين شي بلايص راه ضربه وحده. دابا في مارية كبيرة تيكون اكثر من الماريه صغيرة. الماريه كبيرة راه كثير. سبحان الله العظيم ما تيهرب عليه الماء بزاف. بحال دابا هاد الماريه ديال الماريه صغيرة دابا خصك تدخل عليه لداخل. تضرب ضربه وحده تقدر تضرب قداتش ضربه وحده في مارية كبيرة. في مارية كبيرة سبحان الله. شوف تا هو بحال. بحال تيهرب عليه الماء تيخرج الكوشطه. لا دابا هادي بلاصتو، هادي تجي الماري صغيرة هادي. وفي الماري كبير خصك تدخل ليه لداخل. بلاصتو لهيه في الماري كبير. خصك تمشي لهيه. تجي. المصيد ديالو هو هذا غياس اللهم بارك، واحد البلاصة فيها الغيس. غيس. هو تيكون في البلاصة ديال الغيس اللي تيصيد بالقصبه، راه ديال البليصه ديال البوخو هي هادي. كاينه حدا المرسى، قرب المرسى بشي 300 متر ولا 400، راه معروف هاد البلاصة للبوخو. تحية الرياس، تحية الرئيس ديالنا، هو جينا درنا معاه واحد الفيديو. تحياتي. دابا ديما هنا خصك تجي دير البوخو كل نهار، الا ما ديتيش ما صيدتيش. على حساب منزلك كل مرة واش. سبحان الله. الا بقى عندك طعمه صافي كاع ما غاديش تضرب كاع، صيد يومين 3 ايام وترجع. هذا الرئيس ديالنا هو تيغسلو، غسلو يديه الثلاجة. تحية لكم الرياس. الحفاري ديالهم هادو، هادو كاع دايزين منهم الرياس. الجويان ديالو هما هادو رخاوين، هادو نحيدوهم منو. الحفاري الاخرين هادو كاع مصيدين منهم. خويا عديد هانية. الحصيلة ديال الرئيس ديالنا هي هادي. اللهم بارك. سبت يومين ولا 3 ايام كاع. اجعل البركة. وانت شتك جاي الجبالات غادي باغي تلوح الطلق.